Bonsoir tout le monde, je me présente, Rachid Younes, psychologue clinicien sur Casablanca. Aujourd'hui, je vais vous parler de la thématique très importante liée à la crise d'angoisse ou la crise de panique. La crise d'angoisse liée à نوبات القلق ou la crise de panique liée à نوبات الهلع. بزاف ديال الناس كطرى لهم certaines situations que je vais expliquer tout de suite. شنو تيوقع لهاد السيد اللي كتجيه une crise d'angoisse هو انه تيحس براسو ما قادرش يتنفس وسويت سولا تيحس براسو بان الدقات ديال القلب تيتسارعوا. يعني الانسان تيحس براسو بان دقات ديال القلب والتنفس ما كاينش عنده كتكري عنده une crise de panique. هذيك لا كريز دو بانيك لانه تيحس بان راسو بحال غادي يموت كيفكر في الموت ديالو تيخاف على راسو انه ولا يطبق سيغتين شوز او يموت الوغ دوكو تعيش واحد لا سيتوياسيون اللي هي اون انغواس اللي كتحول اون كريز دو بانيك. قبل ما نهضروا على لا كريز دونغواس ولا كريز دو بانيك خاص الانسان ديجا يدير واحد لا شوز اللي هي شناهي هو انهم اللي كيوقع عليه بحال هاد الحالات كيمشي ديجا عند الطبيب. شنو تيدير واحد لو دياغنوستيك ديال لي بومون وديال القصبه الهوائيه باش كيشوف واش عنده كلشي نورمال سكي فو ما عندوش مشكل في التنفس. تيدير اون دوزيام شوز اللي هو التخطيط ديال القلب باش كيشوف عاوتاني واش الدقات ديال القلب ما عنده فيهم حتى شي مشكل والقلب ما عنده فيه حتى شي مشكل. عاده باش تنشوفوا الا ما كان حتى شي مشكل في هاد لي كوتي لي دو كوتي تنقولوا بان راه ما عنده حتى شي مشكل في النيفو عضوي، اذا فهو مشكل نفسي. اذا لا كريز دونغواس ولا كريز دو بانيك كتكون هي مشكل نفسي ما تيتعالجش بالدواء بلي زونكسيوليتيك، تيتعالج بلوتو بالعلاج النفسي ولا بلا تي سي سي اللي هي واحد الاختصاص كاين في العلاج النفسي. هذه حاجه. اوتر شوز هو الانسان يقدر يقول لي كيفاش نقدر ندير ملي كتجيني ديك لا كريز دو بانيك ولا لا كريز دونغواس، شنو الحاجه اللي نقدر ندير في هذاك لو مومون لا تخفف عليا شويه. انا جو دوني واحد لاستوس هي شناهي. ديجا لا بيرسون اللي كتحس براسها عندها اون كريز دو بانيك ولا اون كريز دونغواس غدير اون شوز وانا ما عمرها ما تخرج بوحدها، تخرج توجور accompagné d'une personne اللي هي لو بوت ديال هذيك لا بيرسون انها ملي تجيها لا كريز انها تكون معها وتكون بوزيتيف معها وتحاول دير معها دي زيكسيرسيس دو ريلاكساسيون ولا دي زيكسيرسيس دو ريسبيراسيون اللي هذيك الانسان تيحاول انه يجيري في هذيك لا سكوند يجيري ديك لا كريز. اوتر شوز غادي يجيريها اوسي بواحد الافكار بوزيتيف. بحالاش؟ بحال ملي كيكون داير ديجا دياغنوستيك ديال القلب ودياغنوستيك ديال البومون وتيقول براسو بانه ما عنده حتى شي مشكل توتي نورمال، هنا تيقنع راسو بهاد ليدي بوزيتيف بان الانسان ما تيموتش بشي حاجه نفسيه، تيموت بشي حاجه عضويه. اذا فانه مادام عنده القلب مزيان وعنده لي بومون مزيانين ما عنده حتى شي مشكل في التنفس فان هذا سي ان بروبليم بسيشيك وامبوسيبل انه يموت. يعني تيقنع راسو بان كاينين واحد لا سيغتان لوجيك اللي تيقنع براسو بها في هذاك لو مومون بيان سور وتتخليه انه يتكالما شويه من هذيك لا كريز. مانتونون لا كريز دونغواس ولا كريز دو بانيك كتعالج بيان سور بالعلاج النفسي. الانسان بلي ما يدير العلاج النفسي يحاول انه ما يخرجش بوحدو، يخرج توجور اكومباني دون بيرسون اللي تقدر تجيري معاه لا كريز ديالو بيان سور، ويحاول انه يجيري لا كريز ديالو اترافير لي زيدي بوزيتيف اللي غادي يقولهم في راسو في هذاك لو مومون. Je reste disponible à n'importe quelle question, faites le sens de la psychologie, Inch'Allah, et on se dit à la prochaine vidéo.